وسويت الماء. رحت الدكتور امين غادي اعطانا هذا الزيرق والبخاخ. قلت بكي طيبة، صار من 4 ايام نجت من الدوام. وما يوم على يوم ما يشتغل، حتى شنبه صار لي.